بالنسبة للناس اللي كيسولوا على les tableaux، عندي طابلو الصراحة عندي فيهم شي حاجة مزيانه. الكادر ديالهم الومنيوم. هادو كيجيو في صالون بلدي وصالون رومي. بالنسبة اللي عنده العبارات كبار، يمكن لي يدير ثلاثة العبارات، يعني ثلاثة كيجيو حدا بعضياتهم. عنده العبار moyen كيدير جوج، عندك عبار صغير كدير واحد. هذا مصاوب من الالومنيوم، محطوط عليه الكريستال، مكبوب ال inox، يعني بحال ورق. هذه التصويره مكبوب بها ال inox، وفيها حتى الايات القرانيه. بالنسبة للايات القرانية عاوتاني تما، الا بغيتي 3 pièces راه كاينين، كتكون pièce، جوج، ثلاثه، هذاك الشيء على حسب العبار. تقدر تعطينا العبار، نقدر نقول لك شحال يجيك من طابلو. بالنسبة للطابلوات ها هما كاين عاوتاني بحال هكا تقريبا. كاين اللي كيبغي ثلاثه، يجيو ثلاثة بحال هكا. المهم هذوك هما الطابلو ديال ثلاثه. المهم هادو ديال الورد تا هما زوينين. هذاك cadre aluminium في الكحل، وكاين cadre aluminium في الذهبي، وتبارك الله عندنا فيهم تشكيلات زوينين. بحال دابا كاين حتى الداير، الداير قليل شوية في السوق. زعما نشوفوه، وكاين حتى ال carré. ها تبارك الله الطابلو كي جاي، والخدمة مفينيه، يعني حتى الظهر ديالو راه مفيني. الا بغيتي دوز la commande ديالك معاك، تواصل معنا في الواتساب، وان شاء الله نصيفط لك الموديلات كاملين ديال les tableaux. وبالنسبه livraison راه المغرب كامل، وحتى الجالية اللي كاينه في اوروبا راه ان شاء الله تيدرنا ليها livraison. مرحبا بكم عند ليمديكو.